شاركت في اغلب معارك التحرير وكان لك دور بارز في هذا مع اخواني القاده. مع تحياتنا للجميع. فعلا كان هنالك دور مباشر ميداني لقوات التحالف بعمليه التحرير، ام عمليه التحرير جرت بايادي عراقيه خالصه فقط؟ دائما ما نسمع حديث على انه كان هنالك دور لقوات التحالف. اقسم لك بالله واقسم للشعب بانه المعركه كانت خالصه عراقيه، ما عدا اسم الدعم الدولي اللي هو بيساعدونا بطياره فقط. جندي واحد مقاتل واحد على الارض ما اشترك مع الجنود البواسل العراقيين في تحرير ارضهم من سنه 11. وانا عشت المعركه من اول يوم من 13 او 23 12 2013 لحين ما وصلنا الى القائم في نهايه المعركه. عايشها بتفاصيل. 6 اشهر انا بالرمادي ما جاي للبيت ولا يوم. 3 اشهر بالموصل ما جاي للبيت ولا يوم وانا بدون راتب. باجتماعاتكم بلقاءاتكم ما كان اكو حديث مع القيادات العسكريه الامريكيه لماذا لم يقدمون الدعم للقوات العراقيه؟ ما محتاجين. فلوش نسأل؟ ما محتاجين. بس يقعدون ويانا وكذا نريد هذا وهذا، يعترضون على الخطه ما نلتفت باعتراضهم ونروح الخطه. واخواننا القاده يتذكرون انه السجال اللي صار في احد المعارك في الساحل الايسر وصار رهان بها وكسبت الرهان. الامريكان كانوا رافضين دخولك؟ ليش؟ كانوا رافضين دخولك؟ مو دخولي لا، كانوا يريدون خطه واحنا نفذنا خطه. ليش؟ شنو السبب؟ هم غير ويانا تحالف دولي، مو امريكا، تحالف دولي. زين. يعني ويانا اسرائيل، ويانا انجليز، ويانا فرنسيين، ويانا امريكان، تحالف دولي. طيب. نفذنا اللي احنا نقتنع به. كان عندهم تحفظ على تحرير بعض المناطق، مثلا تحفظ على تحرير تبريد، على تحرير فلوجه، كان عندهم لا كان عندهم تحفظ انه ليش انتم هالقد مسرعين بعمليه التحرير؟ كانوا واضعين البرطله 7 ايام. احنا حررناها ب4 ساعات. كانوا واضعين نوصل الكوك جيلي اللي هي اطراف احياء الموصل، نوصلها ب 21 يوم. احنا وصلناها ب7 ايام.